خام القطن، الموديل الاسباني. شوفوا النقشة، بو ارضين، ارض 150، فيها نقشات للجديد واصلت. في منها 4 الوان. كملوا الفيديو، راح اسوي لكم 3 امتار حق اي موديل يكفي. الخام القطن البو ارضين، النقشة خاص لشركة السيفورة. هاي درجة الأسود، الحين نسوي لكم درجة الأزرق بعد. هاي درجة الأزرق. 5 meter में 5.5 yard होता है, यार्ड में ज़्यादा। شوفوا ألوانها كلها حلوة. यार्ड ही होता है। وفي لون ال off white وفي لون التفاني، راح اسوي لكم ان شاء الله. شوفوا. قطن الموديل الاسباني البواردين، النقشة والالوان خاص لشركة السيفورة. شوفوا التلوين وشوفوا حلاوة الخام. طول عمري اشتري قطن يعني. وعليكم السلام. هاي درجة ال off white. كم تحسب لي اخر شيء؟ شوفوا النقشة كامل، بو ارضين. كركر. خامة وايد حلو، خفيف وبارد. شوفوا التلوين وشوفوا حلاوة الخام، حتى اللون ال off white ما راح تشوف. ബോഡി മാത്രം നമുക്ക് എല്ലാവരും കവർ ചെയ്യണല്ലോ. അപ്പൊ ഈ നെറ്റ് ഇങ്ങനെ. الحين اسوي لكم بعد فيها لونين، راح اسوي لكم.